الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، فقد عرفت بين إخوان المؤمنين بخواطري حول القرآن الكريم، وخواطري حول القرآن الكريم لا تعني تفسيرا للقرآن، وإنما هي هبات صفائية تخطر على قلب المؤمن في آية أو بعض آية. ولو أن القرآن كان من الممكن أن يفسر لكان صلى الله عليه وسلم أولى الناس بتفسير هذا القرآن، لأنه عليه نزل وبهم فعل. ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم بين للناس على قدر حاجتهم في البيان، فبين لهم الأحكام التكليفية التي يثاب المرء إن فعلها ويعاقب إن تركها. أما كل ما يتعلق بكونيات الوجود وأسرار القرآن حول ذلك الوجود، فقد اكتفى رسول الله صلى الله عليه وسلم بما علم هو نفسه، واكتفى بأن علم منها ما وجد عنده استشرافا للفهم، ولكنه لم يشع ذلك ولم يعمم، لأن العقول قد لا تتقبله. والقرآن لم يأتي ليعلمنا كيف نوجد أسرار الوجود، وإنما جاء القرآن ليكنز أسرار الوجود حتى تجيء العقول ذوات الاستعداد لأن تفهم السر، لأنها حامت حوله بحركة الحياة. حينئذ يكون عطاء القرآن للسر عطاء مجذوبا إليه، لأن الذي يبحث فيه له نشاط فكري حوله. ولذلك لا نجد أن صحابيا من صحابة رسول الله سأله عن شيء كما لم يسأله عن ألف لام ميم ولا عن حاميم عين سين قاف، مع أن رسول الله استقبل أناسا كثيرين يؤمنون بكتاب الله، واستقبل أناسا كثيرين يكفرون بما أنزل الله، وكانوا يريدون أن يقيموا الحجة على رسول الله في أنه أتى بشيء هراء كلام مجانين. فهل سمعنا أن كافرا من الكفار العتاه قال للقوم وهم بلغاء فصحاء يجيدون العربية ملكة لا صناعة، هل سمعنا من واحد من الكفار أن قال ماذا يعني ألف لام ميم وماذا تعني حاميم عين سين قاف؟ كيف يمر على المكابر المنكر مثل هذه الفواتح للصور ولا يجد فيها ما ينقض على رسول الله شيئا من أمره؟ لا شك أنه انفعل لها، وإن لم يؤمن بها ولم يجد فيها أي شيء يمكن أن ينقض به على رسول الله ليهدم قرآنه هذا. إذن فلا المؤمنون به سألوه عنها ولا الكافرون به سألوه عنها، مع أنهم كانوا حريصين على أن ينقضوا رسول الله بأي شيء من الأشياء. فلو كان في ذلك شيء مما يريدون لقالوا للناس ما هذا، ولكنهم كانوا يقولون لا تسمعوا لهذا القرآن. ومعنى لا تسمعوا لهذا القرآن أنهم يعتقدون مع أنهم كافرون به أن الذي يسمع القرآن سيجد له الأخذ وسيجد له الأسر وسيجد له الحلاوة وسيجد له التأثير،
فالكفار يخافون إن سمع الكفار القرآن أن يميلوا إلى القرآن، ولو كان القرآن لا يعطي شيئا من هذا لما همهم أن يسمعوا لهذا القرآن أو لا يسمعوا. ولا يكتفون بأن يمنعوا السماع للقرآن، بل يقولون والغوا فيه. الغوا فيه يعني شوشروا عليه. لا يمكن أن يكون ذلك إلا إذا كانوا أصحاب ملكة يفهمون تأثير القرآن في الملكة العربية. الرسول صلى الله عليه وسلم ترك القرآن فيما يتعلق بغير التكليف للزمن. لماذا؟ لأن القرآن كلام الله، والكون خلق الله، وفي الكون آيات يسميها الله آيات، ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة. كل هذه آيات يسميها الله آيات، ويسمي ما ينزل من القرآن آيات. إذن ففي الكون آيات وفي القرآن آيات. الكون آياته تفسر آية القرآن. إذا ما زاد عن الأحكام المطلوبة فالزمن هو الكفيل بتفسيره. وكل ما يعطيه الله لبعض خلقه أن يعطيهم الشفافية لاستنباط الموجود في سر من أسرار القرآن عند استعداد الكون والعقول لتقبل ما في القرآن. نريد أن نقول لو أن القرآن ساعة نزل تكلم على كروية الأرض كلاما واضحا، هذا الكلام في أمر لا ينفع بل قد يضر. انتفاعي بالأرض وبما على الأرض مرهون بأن أعلم أنها كروية؟ لا، أنا أستفيد منها سواء علمت أنها كروية أو غير كروية، وبستفيد من الدورة سواء عرفت الدورة أو لم أستفد. إذن فالاستفادة من الشيء لا تتوقف على معرفة كنه الشيء، والكون موجود بكل خواصه ليفيد الناس. أنا ضربت مثلا مرة فقلت القروي الذي لم يعرف ثقافة كهربائية يأتي ليشعل المصباح بضغطه على زر خاص، هو ينتفع بهذا، لكنه أيعلم لماذا تأتي الكهرباء؟ ما يعرفش. إذن فعدم علمنا بالكروية وعدم علمنا بالدورة لا ينقض شيئا من فائدتنا من هذه العلم. فلو أن النبي تعرض لهذه المسألة تعريضا لا يناسب استعداد العقول في شيء، ربما صرفهم عن الأصل الفكري للقرآن والمنهجي وقالوا تخريف وكلام جنان وإلى آخره، فيترك الحق سبحانه وتعالى منافذ لوثبات العقول في العلم، حتى إذا وثبت العقول في العلم أمكنها أن تجد الخيط الذي يمكن أن يربطها بالكون كما خلق، ويجعل للعقول المعاصرة لنزول القرآن عطاء يفيدهم أيضا. ما فيش حاجة، ما نضروش بحاجة. فلو أن رسول الله فسر القرآن وأريد به الكونيات فيه لجمد القرآن، لأن من منا يستطيع أن يفسر بعد أن يفسر رسول الله؟ سيقف الأمر، وما دام يقف الأمر تأتي المعطيات الجديدة ولا تجد في القرآن عطاء لها. إذن فعدم تفسير رسول الله لكونيات القرآن هي التفسير لكونيات القرآن، لأنه وسع عطاء العقول، وكل من يستطيع أن يأخذ شيئا من الممكن أن يقوله. إذن فقد يكون في المنع عين العطاء،